الاغاني ده هيخليني اتكلم على الكلمات، لان انتوا فعلا بتنتقوا الكلمات بعنايه شديده جدا. انتوا بتجيبوا الكلام منين؟ احنا بيدعمنا كذا حد، شعراء لذاذ قوي، شباب وكبار وصغيرين. في معاكم شاعرات كمان؟ الشاعرات اكتر ناس بعرف اشتغل معاهم، سبحان الله. يمكن البنات عندهم فكرة عن التفاصيل اكتر من الولاد، فلما بييجوا يكتبوا بيكتبوا في تفاصيل معينة انا كولد ممكن ما اعرفش اشرحها بالشكل ده، فدايما بيبقى عندهم حتة مختلفة. ما دام بنتكلم على كلمات الاغاني، في اغنيه شدتني جدا، اتجاه مختلف او ابروش مختلف للاغنيه الدينيه، حد تايه. انا كان نفسي نعمل اغنيه واحد عادي بيقولها لربنا، واحد عنده مشاكل، واحد بيعمل حاجات غلط مش حاجات صح. اغنيه اول ما سمعناها لفتت نظرنا جدا ككلمات، كلمات محمد بحيري. فيها حته في الاول بتقول واعتبرني سكرت مره، وهي تعبير عن كل الحاجات الغلط اللي ممكن واحد يعملها. يعني اعتبرني اتخانقت مع واحد مره، اعتبرني عملت حاجه غلط مرة. بمعنى بالظبط كده. وفكرنا نقولها غلطت مره، بس لا، رجعنا قلنا لا، احنا عايزينها سكرت مره، لان هي فيها نوع من الصدمه شويه. وبعدين حبيت جدا فكره ان هو بيكلم ربنا بشكل كده قوي، من غير كلام كبير محفوظ، وبيكلمه وطول ما هو ماشي هو متضايق باللي بيحصل له في حياته وبتاع والكلام ده كله، بس هو برضو بيتواضع لربنا. هو ما بيتعالاش او مثلا بيقول اللي بيحصل لي ده غلط او انا مش عايز ده. هو بس بيقول ان هو انا ببقى مبسوط لما انت بتبقى جنبي. فهي بالنسبه لنا هي مش اغنيه دينيه، هي اغنيه واحد بيكلم ربنا وبيشتكي له عن اللي عنده. بس في كلامنا مع ربنا ما كناش عايزين نقول ده مسلم ولا مسيحي ولا ده يهودي ولا ده بيعمل ايه. احنا كنا عايزين بني ادم بيكلم ربنا فقط.